السلام عليكم. عندنا اليوم طاجين حلو بالتفاح من قناة كريمة فارس. احكمي زوج حبات تفاح، نحي لهم القشرة كامل وحكيهم بالقارص ولحيهم في الماء، بصح القشور ما ترميهمش نحتاجوهم. في كسرونة ديري كيلة تاع ماء وكيلة ناقصة ربع سكر وعود تاع قرفة ولا زوج يعودو كبار، نص مغرفة كبيرة سمن، ولوحي القشور هذوك تاع التفاح قيس ما يغلو ويذوب السكر نحيهم، ومن بعد لوحي حبات التفاح يطيبو، قيس ما يطيبو ثاني نحيهم. من جهة أخرى تكوني وجدتي كيلة تاع فواكه جافة ما بين زبيب ومشماش وعينة، تحكمي زبيب والمشماش تلوحيهم يفوروا مليح، ومن بعد لوحيهم في هذيك الكسرونة قيس ما يطيبوا زيدي لهم العينة مع ربع مغرفة كبيرة فاني ومغرفة كبيرة مزهر، خلي العينة تاعك هذيك حتى طيب bien ومن بعد طفي. قدميه مع شوية جوز ولا لوز ولا جلجلان اللي حبيتي. جا بنين ومنسم بهذاك مزهر ولا vanille. يعطيك الصحة صاحبة الوصفة، نتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.